بسم الله الرحمن الرحيم. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. عاملين ايه في الجو الحر قوي ده؟ بصراحه الجو بقى صعب جدا، ربنا يعيننا يا رب. ويكون عذاب النار، اللهم امين. النهارده هعمل معاكم حاجه حلوه كده ترطب على جسمنا في الحر الشديد ده. هعمل معاكم ايس كريم البلح. ده كان طلع ترند اوي الفتره اللي فاتت، فكلنا طبعا عندنا بلح من رمضان او تمر او اي حاجه من دي. اكيد كان عندنا كلنا يعني وفاضل مننا، فمش هنرميه طبعا، هنستغله. فانا جربت الايس كريم بالبلح، بصراحه طلع تحفه جدا جدا. احب ان انتوا تجربوه فعلا. هنا اخدت كوبايه بلح او طم، حطيت عليها ميه سخنه كده لغايه ما يعني ايه ما طرت معايا بقت طريه. وبعد كده هاخده اغسله واحطه في الخلاط واحط عليه كوبايه لبن ساقع متلج. حبذا بقى لو كان فيه تلج كمان. حطيت عليه كيس فانيليا ومعلقتين كده شربات كنا عاملينها قبل كده للكنافه وحاجات من دي تقيل، يعني شربات تقيل. ما عنديش حطي معلقتين عسل. العسل طبعا بيكون افضل، بس انا ما كانش عندي عسل فحطيت سيرب من بتاع الكنافه. بس كده، ونص معلقه جيلاتين حطيتها برضو. الجيلاتين بيعمل ايه للايس كريم؟ الجيلاتين حلو جدا، بيدي الايس كريم مطه وطعم حلو. هنا هجيب بقى طيب كوبايه البلح على كوبايه اللبن الساقع والفانيليا هحط عليه بقى كوبايه الا ربع كريم شانتيه خام. طيب دي اسهل وصفة لعمايل للايس كريم، بجد مفيش اسهل من كده، كله في الخلاط. اكيد مش كلنا عندنا اللي هو المضرب الكهربائي ده، فهنعمل في الخلاط عادي جدا. انا حطيت يعني كوبايه الا ربع كريم شانتيه، كملتها باللبن او بميه ساقعه او اي حاجه، وفي الاخر حطيت مكعب تلج علشان ايه؟ الكريم شانتيه بيحب الحاجات الساقعه، يعني لازم تحط له حاجات متلجه علشان يضرب معاكي ويدي قوام حلو بالشكل ده كده. انا هزود بقى الطعم كده واخليه غني كده وطعمه حلو بمعلقه القشطه دي. مش عايزاها براحتك، بس بجد بتدي طعم حلو جدا. بتحس ان انت بتاكلي حاجه كده، يعني ايه، طعمها دسم كده وجميل. مش الايس كريم المتلج اللي كله ايه، يعني حاجات كده ساقعه وخلاص ملهوش طعم بالشكل ده كده. انا كده خلصت، واضربيه كويس جدا في الخلاط لغايه ما قوامه يكون كده. هتبيتيه ليله كامله في الفريزر عندك، يعني هو بيحتاج ليله كامله علشان ايه؟ يجمد كده ويديكي قوام حلو، تعرفي بقى تشكليه براحتك ايه بالحاجه اللي انت بتحبيها، الشكل اللي انت محتاجاه. آه شايفين قوامه حلو ازاي؟ انا بيته ليله فعلا كامله في الفريزر لغايه ما بقى كده. ما تاخدوش بالكم بقى من الاشكال اللي فيه دي، عشان كانوا بيختبروه طبعا من ورايا. هنا جبت بسكوت. هنا بقى انا هعمله يعني باشكال مختلفه. يعني هعمل السندوتش اللي هو بالايس كريم ده المشهور جدا. وهعمل برضو الكاسات او البولات. هنا جبت بقى، هتجيبي بقى على حسب الكميه اللي انت محتاجاها، او هتعملي كام بوله مثلا، او هتعملي كام سندوتش من ده. هو بيتسمى كده، يعني هي البسكوت بالايس كريم ده كده بيتسمى كده. هنا هتعملي بقى على قد الحجم اللي انت عايزاه. ممكن تحطيه في صينية يعني واسعة عن كده، فيديكي حجم اقل من كده بالشكل ده كده. انا بحب ده جدا، بحب طعمه جدا جدا، يعني بشكل لا تخيلي عن اللي طبعا في البولات. ولو عملت الوصفة دي بجد هتعجبك جدا، لو عملتها بنفس الطريقة دي هتعجبك، وما فيهاش اي حاجة يعني افتكاسات ولا فيها اي حاجة تدل ان هي الوصفة تفشل معاكي. هنا زينته كده بالسوداني المجروش. لو عندك اي مكسرات تانية مفيش اي مشكلة. ما عندكيش عادي، بس مفيش اي مشكلة، بس والله السوداني مع طعم البلح ده بيدي طعم حلو جدا، يعني بيودي الطعم في حتة تانية خالص. اعملي بقى الكميه اللي انت محتاجاها زي ما قلت لك. لو عايزه تعملي اللي هو بالبسكوت ده يعني كميه كبيره، وسعي الحاجه اللي انت بتعملي فيها، يعني انت حاطه فيها الايس كريم بحيث ان هي تديكي حجم اقل شويه.
وتديكي كمية اكتر بالشكل ده كده. انا هنا كانت الحته فاضيه من الجنب كده، اخدت حته وزودتها عادي جدا، مفيش اي مشكله. هنكمل بقى ونعمل بنفس الطريقه دي، مفيش حاجه تستصعبيها يعني، كل حاجه ان شاء الله باذن الله سهله يعني. لو فكرت فيها تجيبيها عادي يعني، ما تقوليش بقى الايس كريم ازاي هيتعمل في البيت ومش عارفه ايه والكلام ده، لا، كل حاجه ان شاء الله هتتعمل لو فكرت فيها باذن الله. بالشكل ده كده اعملي بقى زي ما قلت لك الكميه اللي انت محتاجاها، وجرنشي بقى باي حاجه انت برضو بتحبيها، مش شرط يعني سوداني، ممكن شوكليت شيبس، ممكن اي حاجه بتليق مع البلح، ممكن كراميل، ممكن اي حاجه من دي تزيني بيها بس، شوكولاته مبشوره، اي حاجه من دي بتزيني بيها بتبقى حلوه جدا. هنا انا عملت هنا يعني تلات احجام، وهكمل بقى البولات يعني على قد بقى ما انت محتاجة، ما انتش محتاجة بولات ممكن تحطيه في علبة في الفريزر تحفظيه، وفي اي وقت تطلعيه عادي خالص تستعملي، بيبقى تحفة جدا. انا هنا ما عنديش معلقة الايس كريم، فهستعمل المكبس بتاع الكحك ده، هعمل بيه هيطلع شكله حلو جدا برضو يعني، مفيش حاجة بتوقفنا. بالشكل ده كده طلعت شكلها جميلة خالص. شايفين اصلا لونه حلو جدا يعني، لونه من البلح حلو جدا، بيحسسك ان انتي عاملة ايس كريم بالشوكليت. هو طعمه فعلا احلى من الشوكليت والله يعني، بتحس ان انت بتاكلي حاجة كده طعمها جميل، وفي نفس الوقت مغذية. احنا طبعا مش كلنا عارفين فوائد البلح يعني، ليه فوائد كتيرة جدا. شايفين شكلها عامل ازاي، حلوة جدا بنفس الشكل ده. يعني لو ما عندكيش معلقه ايس كريم ممكن تتصرفي يعني وتعملي باي حاجه تانية. هنا هنزين هنا بالسوداني المجروش برضو، وكان عندي كيس كراميل كده فاضل من الكريم كراميل في الفريزر، فهزين بيه. ما عندكيش عندك شوكولاته من اللي هي السايحه دي، عادي ما فيش اي مشكله يعني. التزيين ده يا جماعه يعني كل واحده بقى واللي تحبه يعني، بصراحه عايزه تسيبيه ساده كده من غير اي حاجه ما فيش اي مشكله، بنفس الشكل الجميل ده. وهي حاجة ترتب علينا في الجو الصعب قوي ده، الواحد مش عايز يقول يعني حاجات، بس بجد يعني الموضوع صعب جدا واوفر جدا يعني. ربنا يرحمنا، مفيش في ايدينا حاجة والله يعني، الحمد لله. انا هنا بحب احط السوداني كده جوه الايس كريم، وانا بقطعه كده من جوه يعني، كل معلقه ايس كريم بتاخديها بتطلع معاكي كده سودانيه كده مجروشه كده، بتحس بطعمها كده مع الايس كريم، بتوديكي في حته تانية خالص يعني، بيبقى طعمه حلو جدا، والاولاد هتحبه، ومش هتحس ان هي بتاكل ايس كريم فيه بلح ولا اي حاجه، هتحس كده ان الموضوع عادي، ايس كريم عادي بس طعمه حلو، وفي نفس الوقت انت بتقدمي لهم يعتبر وجبه غذائيه مفيده جدا. يعني طول عمرنا عارفين ان 7 بلحات او 3 بلحات او 5 بلحات يعني حاجة، يعني لازم يكون فردي زي الرسول صلى الله عليه وسلم معلمنا، يعني بتمد الجسم بكل الفوائد الغذائية يعني، او القيمة الغذائية اللي انت محتاجها. يعني ممكن الانسان ياخد مثلا 7 بلحات طول اليوم تغنيه ان هو ما ياكلش طول اليوم، يعني بتمده بالفوائد بالفيتامينات والمعادن والحاجات دي، فمش محتاج اكل. ف شايفين بقى الجمال، شايفين الحلاوة، بجد وصفة تحفة جدا. عايزة تغيري البسكوت ده وتجيبي مثلا بسكوت بالشوكليت او كده عادي يعني، هي دي اختياري من عندك، فزي ما تحبي يعني. بالشكل ده كده، لا بجد وصفة يعني تحترم واحب ان انت تجربيها وتقولوا رأيكم فيها ايه. واستنى طبعا تعليقاتكم وتفاعلكم مع الفيديو ده. انا عارفة ان انا كنت غايبة بقالي فترة طويلة، وان شاء الله الايام الجاية ان شاء الله بإذن الله هكون موجودة معاكم باستمرار ان شاء الله. يعني ادعولي بقى بالتوفيق والنجاح ان شاء الله بإذن الله.
انتي بقى هنا يعني ايه، حاولي تستعجلي عليها في الاكل وكده، علشان طبعا الجو حر جدا، ف يعني هتسيح منك. ف يعني ايه الطبق اللي تعمليه تاكلوه على طول، يعني ما بيستناش فترات طويله. اي نعم، هو ما بيبقاش مثلا ما بيسيحش لدرجه ان هو بيبقى ميه كده، لا هو ما بيبقاش كده خالص. بس يعني الجو حر جدا، يعني احسن حاجه ما انتش هتاكليها تحطيها في الفريزر، اضمن حاجه. بلاش تلاجة، عشان التلاجة برضو هتفك فيها. شايفين الجمال؟ يلا. بتمنى بقى ان انتوا تعجبكم وتنولوا رضاكم، وبستنى بقى تعليقاتكم زي ما قلت لكم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.